الراس، الظهر، الركب. خلاص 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 والله ما شاء الله فزت. امسك. الرجل، الظهر، البطن. لا الذي يمد يديه خلاص يطلع ثاني مرة. نعم الظهر، الراس، الركب. أيها الإخوة، هو أنا أنادي وأسمي الأشياء المختلفة، سواء الأنف أو الأذن أو الرأس أو البطن أو أي شيء. ثم لما أقول الكرة أنت تحاول أن تمسك الكرة قبل صديقك باليد. هي نعم، ولكن هكذا تكون، هكذا خاضعا. لما أقول الرأس تضع يديك على رأسك، ها؟ ولما أقول خلي يأتي الأساتذة. الشيخ المشايخ نبغاكم هنا. طيب أول شيء براكتس اونلي، فقط التدريب، هذا ليس اللعبة لما يأتي المشايخ. طيب استنى يا رجل، يا رجل اتق الله، أنت السوداني والله مشكلة يا سوداني أنت. ضعها هنا. طيب خلاص نبدأ، ولكن اللعبة الحقيقية أمام الأساتذة. يلا هكذا تكونوا خاضعين رؤوسكم وظهوركم. طيب بسم الله. الرأس، الأنف، الظهر، الركب. ما تعرفون معي؟ أيوة بسرعة، لا تتأخر يا شيخ، بس مباشرة. طيب الرأس، الأذن. أخطأت يا يوسف، هذا هو، لابد الحكم اثنين حكماني. أخطأت يا يوسف، كذا تطلع برا، فهمت؟ لما أقول أي شيء تضع يديك هنا. نعم يديك. يلا يا شباب. الظهر، الشعر، الركب. يطلع برا مباشرة، يفهموا هذا. نعم الرجل، الظهر، الكرة. يوسف أنت ظالم. فهمتوا اللعبة كيف يا شباب؟ هكذا تتعلمون أيضا أسماء أعضاء الجسد والجوارح. نعم. وسرعة الاستجابة. المطلوب من هذه اللعبة ما هي؟ سرعة الاستجابة. بس نحن ننتظر المشايخ أمام المشايخ. نجيب القوارير كمان على أساس تكونوا أكثر، بدل الكور نأخذ القوارير بوتلز. 10 أو 5 أو 10 قوارير. القوارير خذوا الكور. يلا جيبوا القوارير، 10 قوارير نريد. بوتلز يا أخوان، 10 قوارير. أنت هكذا مثل العقاب. والله يا شيخ، لما أقول له الأنف يضع يده على يلا. أهم شيء يأتي المشايخ. مولانا نجيب تفضل. أعطني هذا أيضا الصوت. المكبر هنا جيبوا المكبر. كيف اللعبة هذه جديدة؟ نعم هذه جديدة. وفي ألعاب أخرى ما في 10 قوالب. भैया आपका पास रस्सी है? हमारा जुबान समझता तुम नहीं समझता, इधर आएगा يوسف. اسألهم عندهم الحبل، أنت مترجم لي خاص. رسي لديكم؟ لديكم. أنت نصف المترجم. أنا إلا لا نصف المتكلم. يلا ضعوا 10 قوارير هنا بسرعة. يلا 10 نريد كمان، هناك موجودة 10. ولكن ليس كبير وصغير. هذا لا بأس، أنت بين الاثنين يا رجل سواء كان هذا. يلا ضع بسرعة. يلا نريد في اللاعبين أحد يرغب أن يلعب. يلا رنجريس بسرعة.
يلا يا سلمان، سلمان منا أهل البيت. ولكن هذا ما يثبت يثبت. القارورة المملوءة بالماء. ما في مشكلة يا شيخ، ضع هكذا ما في إشكال. يلا نريد اللاعبين. الرأس، الظهر، الركب. خلاص خلاص والله ما شاء الله فزت. امسك. الرجل، الظهر، البطن. لا الذي يمد يديه خلاص يطلع ثاني مرة. نعم الظهر، الرأس، الركب. خلاص. طريقة اللعب. يلا عامر ليش ما تلعب؟ لا تلعب حتى هذه اللعبة يا أخي، نريد الشطارة. مولانا عبد الرشيد أنت الحكم. ما هذا الرجل أنت الحكم. لا خلي أقل لأنها هذه مجموعة كبيرة. ها خلاص. لا دقيقة. يصعب على الحكم. ها لا ما يرمى إليك ولا يقصد أحد إليك. طيب يا شباب سجلوا أسماء الذي يفوز له الجائزة. الذي يفوز، لأن تتناوبون فيما بينكم الفائز مع بعض. يلا ضعوا. بسم الله بسم الله. الرأس لازم يضعون يديهم على الرأس، ولما أقول الأنف للأنف، ولما أقول على الظهر، ولما أقول القارورة يأخذ واحد مباشرة القارورة، والذي يأخذ هو الذي يفوز. بسم الله نبدأ. مولانا سلمان أنت الحكم من هناك لأنهم غشاشون يا شيخ. يلا اذهب بسرعة. بسم الله. على الرأس، ظهر، أنف، العين، الركب، الظهر، الكرة. طيب الذي فاز، الفائزون الآن فزت ما شاء الله عليك يا شيخ. قارورة كرة. لا مو اللاعبين الآن بينكم، الآن التصفية. يلا يلا يا يوسف. الله يوسف هذا مثل العقاب. يلا الآن بينكم الذين في يديهم. أنت ويوسف. ومن الذي أنت مع الشيخ؟ من الفاز؟ يلا أعطني واحد. فاصلة فرقة. يلا الشيخ تعليقك. الشيخ أنت الآن تنادي الظهر هذا وكذا. يلا يا شباب فزت. أنت من معك؟ لا فشلتم يا شيخ. سلمان تلعب معه؟ البتكلي قد فشل. طيب واحد نريد معه. يلا موقوفه. يلا اي فرقة. خلاص ابتعد. هذا معي؟ هذا. بسم الله نبدأ. نبدأ الظهر، الرجل، الظهر، الرأس، الركب، الظهر، الشعر، الأذن، الظهر، الركب، القارورة. عبد الله هو هنا هو الذي أخذ أولا. من الذي الآن؟ أنتم الثلاثة؟ بقيتم الثلاثة. يلا بينكم الآن. يلا بين عامر وهذا عبد الله فاز. يلا أعطوني قارورة واحدة. مسابقة تكون بين عبد الله وعبد الله. يلا بسم الله نبدأ. الظهر، البطن، اللحية، الرأس، القارورة. مسابقة بين عبد الله وعبد الله. خلاص فاز عبد الله. خلاص سجلوا اسمه. سجل اسمي. عبد الله سعد. طيب نريد الحبل بسرعة يا شباب. في حبل تغيير شوي بسيط. نعم شوف أقول قف فتقف السيدة، قف اجلس تجلس. لما أقول لك كورة تمسك الكورة. طيب
قف، لابد أن تقف مباشرة، إذا تأخرت تطلع برا، فهمت؟ وإذا قلت اجلس تجلس مباشرة، وإذا قلت قف قف واجلس، قف واجلس، كرة بس تمسك الكرة مباشرة، فهمت؟ يلا اجلس، قف، اجلس، اجلس. اسلام الخارجان، اسلام الخارجان. تعال تعال. يلا معه هيا خلاص أنت وحارس. قف، اجلس، اجلس. لا ثاني مرة إذا تحرك افهم الكلام وبلد. اجلس، قف، اجلس، قف. واحد حارس فقط. طيب يلا هيا بالدقيقة، يلا اجلس، قف، كرة. الآن بينكم انت يلا. كليهما. اجلس، قف، اجلس. هذا التحرك غير مقبول، وقائم. ثاني مرة لا يقبل. واقف جالس. اجلس، قف، ممتاز جدا. اجلس، قف، اجلس. بين يعني بين القيام والقعود. خلاص مرة أخرى. لا بس الشيخ إذا قال بين ولو كان في الركوع. أيوة يا شيخ إن شاء الله أنت موجدا للعباد. يلا يا شباب. نعم. خلي فاز الشيخ هذا. خلي المكان. الحبل مدوا الحبل.